هذا اللي يدعى les présidents، ما كاين والو، ما كاين والو. رانا en live، ما كاين والو. تاك مريح في الكرسي. اللي عنده مرض. غير هضره. اللي عنده مرض ما كلاه يجيبو السبيطار. 4 ايام عندي خويا، 4 ايام من اللي مات، ما ديكلاراولناش باللي مات. وكي جينا باش نديوه قالوا لنا l'ambulance يلزم من عندكم، la tenue هذيك تكوفريوه من عندكم. قالوا لنا دبروا. ان شاء الله. قالوا لنا دبروا راسكم به. هذا مات بالكورونا، قالوا لنا دبروا راسكم به. وانت يا président راك مريح في الكرسي، راك توري في الشبح، ها ما شغل comme quoi كاين كلش، ما كاين والو. اهبط في ال terrain تشوف وتسمع بعينك وانت على بالك باللي ما كاين والو. président ديالهم، ماشي président ديالي انا. انا ما عنديش président كاع، انا président ديالي هو الله. سبحانه. واللي عنده مريض بالكورونا غير ما كان لا يوسبيتاليزيه، غير يريح في دارو خير، باك يبرا. يبعثو هنا يموت. 48 ولايه، اقسم بالله غير الدهشة. ما تامنوش télé، ما تامنوش تيليفزيون، كذب في كذب، وانتم كاع على بالكم. كنت général تهلاو فيه، كولونيل تتهلاو فيه، انسان بسيط. الله بالله باك لي. مصطفى. 4 ايام يا رب اللي مات، راح يهضر، راح يعاود. انا نهضروا على حقنا برك يا madame. Donc انت automatiquement دوكا ميت، حنا l'ambulance، حنا اللبسه، حنا نخلصوا، حنا نحفروا، علاه كاع هذا الشيء اللي ما فهمناش حنا هذا كامل. معاك الورق هذوما، لا هما كرياو les papiers هذوما، وقالها لهم سطايفي بدلهم الورقة تاع ال vote. قال لهم انتوما غلقتوا علينا، خدمتوا لنا كارطه تاع ال vote تولي عليكم. هاد les papiers كاع pour rien pour moi، انا pour rien، pour rien. تحيا بكري يموت الدي يدفنوا. 4 ايام من اللي مات، ما ديكلاراولناش même pas. مش عنده باش ما كورونا. انا واش راهم يجيبوا تاع كورونا؟ علاش كاين يجي les malades normal. بصح اليوم يموتوا la plupart هنايا، اليوم يجيبوا فيهم تاع كورونا. تاع انا حنا على جال تاع كورونا هذه، قال لك دبر راسك. في la télé يقول لك الدولة تستكلف بهم. ما قال لكم انتم تدفنوا؟ قال لك l'ambulance من عندك، الصندوق تاع الميت من عندك. اقسم بالله سبحان الله. وعلى بالي باللي على بالكم كاع، parce que حاجة ماشي مخفيه، على بالي باللي على بالكم كاع. صندوق من عندك، l'ambulance من عندك، la tenue هذيك تاع تكوبري، هذيك تاع ال protège من عندك. وال problème تروح la police 4 سوايع، commissaire ما كانش باش غير يقال. تروح لدار شرع، خويا من الصباح هذا وين جا دار شرع، ما كاين ni procureur ni président ni BRI ni FBI ni Blackwater ni ديك ni جيبك. كاين ربي من الفوق، وكل الناس لا فرق بين عربي وعجمي الا بالتقوى. Point final. 4 ايام من اللي مات، 4 ايام من اللي مات، 4 ايام من اللي مات، راح يعاود ينوض يقول لهم خليوني نروح لقبري. 4 ايام من اللي مات، كيفاش ما من الله ونعم الوكيل. وفي voilà fin.